Hello mes caviars, j'espère que vous allez bien. شفت واحد الفيديو، والله مانيش مولفه ندخل وسمحولي زعما هكا، لكان je sais pas حنغلط بكلمه ولا. شفت الفيديو تاع ام فراشه هذيك تاع قسنطينه وفراشه. اول حاجة جماعة اللي في les commentaires، الله يرحم والديكم، احشموا احشموا، رانا ولاد بلاد وحده. راه عيب هكاك اللي يستشفى في les commentaires واللي يقولك شوفوا هذه راها قرعه تاع زيت كما يقولك، تكب في كل دار باش تقولوا هذيك تتعاطى وهذيك تتعاطى ربي يستر على كل ولية وربي العزيز يعفو على كل مسلم. سمعتوني؟ انا اذا درت هذا الفيديو باه نوجه رسالة لهذيك الطفلة، parce que هكا عمرها من عمري، بالك تسمع لي. حبيبتي شوفي، مهما يصرى بينك وبين امك، ربي سبحانه قالك ان الجنة تحت اقدام الامهات. مهما يصرى بينك وبين امك ما توصلش هكاك للسوشيال ميديا، non، خطأ الشي اللي درتيه. شفتي، مهما تكون امك فاعلة، واحد ما راح يعطيك الحق، لا ربي راح يعطيك الحق، لا شعبنا راح يعطيك الحق، لا القانون راح يعطيك الحق. احنا في الجزائر امك ولا باباك بك يروح يشكي بيك يقول ولدي سبني، يجيو يديوك. شوفي فحبيبتي، واحد ما يستشفى فيك، واحد ما يقولك تتعاطاي ما تتعاطيش. حبيبتي الجزائر راها فيها des centres هادوكا اللي ينحيو، يعني يعاونوا الواحد على انه ينحي الادمان بشوية. ما راهيش عيب الواحد يخطأ، العيب انه الانسان يقعد في هذاك الخطأ تاعو. سمعتيني حبيبتي؟ يعني كيفاه قاعدة تهدري، باينة مقيوسه باينه، mais ما توصليش هكاك. امك امك يا اختي، امك ما عجبكش الحال معاها هكا، ما عجبتكش، ما parce que ما كانش فينا اللي اختار العائلة تاعو، ما كانش فينا اللي اختار اسمه، ما كانش فينا اللي اختار النسب تاعو. يا اختي فرقيهم بالمعروف. الو عيدك مبارك، السلام عليكم، وعليكم السلام، هي في حدها وانت في حدك. ما تقيسيش امك كيما هكاكا، خاصة الامهات راهم كي يكبروا يوليو كداك ال bébé، تولي تغيدهم روح. مش تقول bébé هكا كي تعيطوا عليه يبكي bébé، يوليو كيما هكاكا les parents تاعنا كي يكبروا. donc حبي فيهاش عيب انك تروحي تتعالجي، وانا ننصح اي وحده تتابع فيا، واحد ما تقيموه هادوك اللي يستشفاو ولا، راها هذه قرعه تاع زيت تصب في كل دار. بلادنا راها موفرت لكم يعني les centres هادوك اللي يعالجوا، روحوا تعالجوا، ما فيهاش عيب، والله ما فيها عيب. اي اجماعه، انا وعندي ال psychologue تاعي وعندي ال psychiatre تاعي، يعني كي قاعدة نقول لكم فيها انني مانيش مهبوله، ولكن الضغط تاع الحياة، الضغط تاع السوشيال ميديا، الضغط تاع الخدمه، الضغط، لازم الانسان يفرغ هذاك الشيء اللي فيه avec un psychologue، avec un psychiatre. sinon بعد هذاك الضغط كل وش يبعدك ديري تولي faible. يعني اي انسان يجيك يحاول يعطيك par exemple مخدر او اي حاجه، انت تكوني ضعيفة تقولي خلي حابة ننسى، هو ما ينسيش هذاك الشيء. ma chérie، راح تخسري دراهمك، راح تخسري صحتك، راح تخسري جمالك، راح تخسري علاقاتك مع الناس، parce que تولي énervée، تولي لي يهدر معاك تشعلي فيه، تولي لا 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 non non. صغيرة poupée هكاك، الله يبارك. حبيبتي نوضي غير شوفي في روحك في المراية، قولي انا جميلة، tu es belle ma chérie. مازلتي صغيرة، علاش تجري في روحك هكاكا؟ علاش تجري في روحك هكاكا؟ كوبي عليك التليفون، ما تزيدي تخرجي تحلي live في التليفون. وتاني ام فراشة، رجليو اموركم مع بعضاكم في الخاص، ما تزيدوش تحلوا live وما تزيدوش تكبروا الامور كيما هكاك. الامور تكبير مني قالك قدك تولي قد نهك، فهمتوني؟ donc صلة الرحم ملاحة جماعة. وواحد ما يستشفى في كاش ولية تشوفها تتعاطى ولا كاش واحد يتعاطى ولا، ادعيولو انه ربي يهديه. les commentaires راه الناس، شوفوا les commentaires، راني قاعد نحكي معاكم، الناس راهم ماهمش des robots. هادي فراشة اللي راكم تشوف فيها، je sais pas est-ce que الكلام تاع امها صح ولا لا، c'est quelqu'un حتى هي وامها في زوجة يعني sont faibles مساكن، ça se voit عدا عليهم هم كبير في حياتهم. Elles sont faibles psychologiquement هادوك les deux personnes، elles sont pas solides psychologiquement. Donc باش تجيو نتوما وتزيدو تأديوهم هكاكا ب les commentaires، non، اكتبوا ربي يهدي، ربي يحنن القلوب، حاجة كيما هكا ملاحة. بصح باش تروحوا كيما هكاكا تأديو الناس في les commentaires يا جماعة، non لا والله عيب عيب، رانا ولاد بلاد وحدة، راه الناس تنشر الفيديوهات، راهم بعد قادرين يستخدموهم ضدكم. خموا غير للعواقب تاع après. انا راني كنت اكتر منك، اما دام انتي وياها يعني حاجة كداك تنرفيني نحل live دركا، كاين تنرفا تليفوناتي نحطهم في ال coffre ونقفل تليفونات، ما ندورش بيهم 24 heures. راكم شفتوني des fois 24 heures ما نبوستيش، ساك نكون منرفيه. اي انسان من حقه يتنرفا، ça dépend، تنرفي من الخدمه، تنرفي مع la famille، تنرفي مع راجلك، تنرفي مع حطي non، ما تكبروش الامور، تكبروش الامور. الله يهدي والله يطيب النفوس والله يحنن القلوب على بعضها. ام فراشة راها تاني بنيتك مسكينة صغيرة، يعني هي هنا نصحناها، وانتي تاني يعني كونك رزينة، حتى ولا هي صغيرة خرجت هدرت، ما تخرجيش وما تهدريش وديري عين شافت وعين ما شافتش. والله اقسم بالله العلي العظيم راكم الله يبارك امها تهبل وهي تهبل. لا لا خويتي، وما تسمعوش لهذوك الكلاب تاع les commentaires، ما تقراوش اصلا les commentaires. Vous êtes malades نتوما تاع les commentaires، عبالكم les caviars تاعني نحكي مع متابعيني درك، عبالكم les commentaires ام حيروني. وش من ملة؟ هل هم يتبعوا ملة محمد صلى الله وسلم عليه او ما فهمتش انا؟ يعني الناس déjà مساكن ام وبنتها متعاركين، الله يحنن القلوب، تزيدوا تروحوا انتوما الطين بلا زعما هكا تزيدوا في البيكور في عليه هكاك، عليه عليه، واللي يحكم عليهم في les commentaires واللي يحاسب فيهم. الله عز وجل داير يوم الحساب والعقاب. الدولة تاعنا الجزائر الله يبارك عنا دستور طويل وعريض، يعني الدولة قادرة تتدخل في أي وقت ويحلوها ويفرزوها، والدولة تاعنا فيها قانون وفيها ما شاء الله رجال قانون ونساء قانون. نتوما تاع les commentaires راكم كولومبو، راكم ما فهمتش هادوك الكومونتيرات كتحطوا راسكم في المخدة هكا في الليل، هل تنامون؟ انا هكا كنكون حالة live وواحد يتعدى عليا، شتوني هكا des fois نسبهم سبه صغيرة، والله نبات نخمم فيه هذاك الانسان، نقول بالك هكا غداتو روحو كي سبيتو، malgré que هو اللي سبني الاولى، نقول بالك غداتو روحو، بالك عايزي. لا والله لا لا، عيب عيب، اقسم بالله لا عيب.